السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا الأوفياء، بعد الصلاة والسلام على مولانا رسول الله أشرف المرسلين. عرض اليوم دوبلكس كما كتشوفوا معايا. هذا الصالون دوبلكس، المساحة ديالو 124 متر مربع، كيتكون من صالة كبيرة وثلاثة ديال الغرف وزوج حمامات. بالطبع غادي نشوفوا جميع المرافق في هذا الفيديو. إذا هذا هو الصالون، صالون كبير ما شاء الله، فيه زوج ديال النوافذ. هاد الدوبلكس تبارك الله يصلح يعني عائلي، يصلح الناس اللي عندهم وليدات، وكذلك حتى اللي بغى يستثمر فيه راه قابل للاستثمار. يعني جا في منطقة ديال الاستثمار. هاد الدوبلكس جا في منطقة أزمور، في أزمور قريب من جديدة أو طريق جديدة. اذا كنشوفوا على الدخلة ديال الباب كاين الصالون. وهنا كاينين الغرف. هذا المطبخ، مطبخ بالبلاكارات. هنا كيبقى لكم الاختيار في هذه المنطقة على اليمين غديروا فيها machine à laver ولا vaisselle، وكاينه البلاصة ديال الثلاجة. المطبخ راه كبير، يعني تلعبوا فيه كيما بغيتو. هذا الحمام الاول، وهذه غرفة النوم، يعني راه باينة من الصباغه ديالها هذه غرفة النوم. هذا الحمام. اذا شفنا الصالون، المطبخ، غرفة النوم، الحمام. والان غادي نمشيو نطلعو نشوفو الطبقة الثانية. ما شاء الله كما كتشوفوا راه عندها سطحها بوحدها. هاد دوبلكس مسجل محفظ titré. صراحة همزه وفرصه ومناسبة في اخر السنة بالنسبة اللي بغاو يشريو هاد دوبلكس. ثمن جد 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 مناسب، 38 مليون. هذا الحمام الثاني او الحمام اللي كيتواجد في الطابق الثاني. الدوبلكس ككل كيتكون من ثلاثة ديال الغرف كبار وصالة. هذه غرفة ديال النوم كما كتشوفوا، غرفة كبيرة ما شاء الله. هذه الغرفة الثانية. مصلوحة نقية. بالسطح ديالها بوحدها. شفتوا الإطلالة ديال النوافذ، كتطلع على السطح وكتطلع على يعني المدينة كاملة. والآن غادي نخرجوا للسطح. إذا هادو جميع المعلومات عن هاد الدوبلكس اللي كيتواجد في منطقة أزمور، ثلاثة الغرف كبار وصالة وزوج الحمامات والسطح ديالكم بوحدكم، يعني ما معكم لا جيران لا والو. مساحة دوبلكس 124 متر مربع، الثمن 38 مليون. بالنسبة اللي مهتم يتصل على الرقم اللي غادي نوضع لكم على شاشة الفيديو، الرقم ديال صاحب الدوبلكس او الرقم ديالي. مباشرة غادي نعطيكم الرقم ديال صاحب الدوبلكس. هاد الدوبلكس غيتباع لظروف، صاحب الدوبلكس كيتواجد في خارج ارض الوطن على برا. بالنسبة لهاد الدوبلكس اللي بغى يسكن فيه ممكن، اللي بغى يستعملو للاستثمار كذلك. المنطقة راه قريبه لجميع المرافق، قريبه للبحر، غنية عن التعريف. اذا بارطاجيو فيديو مع جميع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائدة. الناس اللي تيقلبوا على دوبلكس بهذا الثمن وبهذه المساحة، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.